بقوة. اليوم نص الكويت يشتكون، يقولون ما نمنا امس. مو السبه الصواريخ اللي جتنا من عيال المفهوقه، لا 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 لا، والسبه التنبيهات اللي امس طول الليل على التلفون تي طاط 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 طاط، يقولون ما نمنا، كل شوية يرن هذا ونقمز، يقولون ما يصير هالصوت هذا، وايد وايد موذي، وايد مزعج. طبيعي، ترى احنا بحاله حرب، يعني ما راح يحطون لكم صوت بلابل ولا صوت بوشعيل يغني سكة سفر، يعني حرب هذه، لازم صوت صافرات. واليوم المسجات كلها شلون تطفي هالتنبيهات؟ ما تطفي، لانهم حاطينها عشان يحذرك ان ترى الحين حاله خطر ولازم تنخش ورا البرده، مو عشان كل شوية تطفيها. ام حسن تقول كل واد منزعجه، والا ابو حسن كل ما يرن تلفونه يطفيه ويرد ينام، لا وش اخر بعد. تقول ما ادري بشنو حلمان، ما ادري حلمان بملكه جمال لبنان. تقول هذا يبغى ما ينفع وياه تنبيهات التلفون، هذا يبي له هاون يدق على راسه عشان يعرف ان احنا بحاله خطر. شوف يبا الحين ماكو يبا نقدم طلب انه يغيرون هذه التنبيهات، بدل لا تصير طا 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 تصير يعني يصير صوت حنين شوي حق ضعاف العقول، مو العقول، ضعاف القلوب الضعيفة. يلا يلا.